كان لأحد الملوك القدماء أخت تعيش معه في قصره بعد أن ماتت زوجته وتركت له من الأولاد ثلاثة، أميرين وأميرة. وقد ازداد حب الملك لأولاده بعد وفاة والدتهم الملكة، وأحبهم حبا كثيرا ليعوضهم ما فقدوه من عطف أمهم وحبها لهم وتفكيرها فيهم. فكان يسأل عنهم كلما حضر، ويفكر فيهم كلما دخل، ويوصي بهم كلما خرج، ويطلبهم كلما جلس لتناول طعام الإفطار أو الغداء أو الشاي أو العشاء. فغارت عمتهم من شدة محبة أخيها لأولاده، وصممت فيما بينها وبين نفسها أن تعمل سرا كل وسيلة ممكنة لإبعادهم عن أبيهم والتخلص منهم. وفي يوم من الأيام كان الأميران يلعبان مع أختهما الأميرة في حدائق القصر بعد خروج الملك، فشوقتهم عمتهم وحببت إليهم الذهاب معها إلى الغابة للعب فيها، ووعدتهم أن تريهم أشياء جميلة وألعابا لذيذة سارة تحت الأشجار هناك. فصدق الأميران والأميرة ما قالته عمتهم، ولم يعرفوا فيه عنهم من الشر، وذهبوا معها للعب والرياضة في الغابة ومشاهدة الأشياء الجميلة فيها ورؤية الألعاب الغريبة تحت أشجارها. وقد شعر الأطفال بسرور كثير عندما خرجوا مع عمتهم لهذه الرحلة، وأخذوا يمشون معها في الغابة حتى وصلوا إلى وسطها، فأحسوا بالتعب الشديد، وظهرت علاماته في مشيتهم وعلى وجوههم بعد هذه الرحلة الطويلة المتعبة التي لم يجربوها من قبل. ولما شعرت العمة بشدة تعبهم قالت لهم: ناموا هنا تحت هذه الشجرة حتى تحضر الحوريات لتلعب أمامكم ألعابا لم تروها، وستجدون في مشاهدتها كل لذة وسرور. فصدق الأطفال ما قالته عمتهم، وأطاعوا أمرها واستمعوا إلى كلامها، وناموا جميعا تحت الشجرة في الغابة لشدة تعبهم من طول الرحلة وكثرة المشي، وظنوا أن عمتهم ستجلس بجانبهم لتحرسهم وهم نائمون.